اول حاجه وانا بفك السوتشر مثلا اللي هي الانترابت ديت، لازم امسك من هنا من عند النوت واشد لفوق واقص من جنب النوت على طول من هنا. خدوا بالكم انا عملت ايه؟ انا كده قطعت وكل الجزء من السوتشر اللي بره التيشوز اللي كان في الاورال كافيتي كله بره، والحته اللي قطعت من عندها الباقي منها كله جوه التيشوز. بمعنى اما اسحب كده انا سحبت الجزء اللي اتسحب ده اللي كان جوه التيشوز، ما كانش بره التيشو. ليه؟ عشان ده مش انفكتد ومعلوش لعاب لانه كان مدفون جوه. بينما لو انا كنت عملت الغلطه دي، مسكت السوتشر كده وقصيت من جنب النوت من الناحيه الثانيه كده، خدوا بالكم بقى وانا بسحب دلوقتي السوتشر من الناحيه الثانيه، كل الجزء ده اهو متعرض للاورال كافيتي عليه لعاب. اما اسحب كده انت بتاخد اللعاب تدخله جوه التيشوز، ممكن تعمل انفكشن. اذا السوتشر اما اجي افكه لازم اراعي ان انا ماسك عند النوت اهي او دي كده اهي، واقص على حرف التيشو من بعد النوت اهو، بحيث اشد اهو مفيش حاجه كانت بره. تمام. مهم قوي اعرف ازاي اقص السوتشر علشان ما اسببش انفكشن للمريض. طبعا بنفس الحكايه برضو لو هقص ده الكونتينوس هعمل ازاي؟ همسك كده واقص من عند النوت من هنا وابتدي اشيل ده. هنا بقى في الكونتينوس او الكونتينوس بلوك في حاجه مهمه قوي اقول لكم عليها، ان لازم يعني هعملها في الكونتينوس هنا اهيت، بمسك اقص من عند النوت دي كده. تمام؟ طيب هنا قطعت اهي وبعدين اقص من عند النوت من عند حرف اللحم بالظبط اهي. اوكي، واسحب دي كده، ادي كده سحبت اول واحده. الباقي بقى ما اجيش بقى اشدهم، لان انا لو شدتهم عملت نفس الحته انا ممكن اعرض التيشو للانفكشن. فبعمل ايه؟ باجي من هنا من عند حرف اللحمه بالظبط كده واقص كده اهي واشد دي كده. هاجي بقى في بقيه الكونتينوس همسك كل لوب سواء اذا كان ده او ده، باجي عند اللوب واجي عند حرف السوفت تيشو واقوم قاصص، واجي عند حرف السوفت تيشو واقوم قاصص. وهنا هقص الحرف اللي بره ده برضه على حرف السوفت تيشو اهو كده. بقى عندي طرف بره والاجزاء الثانيه كلها اهيت مدفونه جوه السوفت تيشو وبشدها بمنتهى السهوله. اذا الكونتينوس مش هفك العقده وبعدين اشده كله حته واحده، لان كل الاجزاء اللي متعرضه للعاب بره او لاي حاجه اتموسفير بره هتدخل جوه تعمل لي انفكشن جوه. فلازم اقص من بره على حرف السوفت تيشو باستمرار، بحيث اما اسحب الخيط يتسحب الخيط من غير ما يكون في جزء من الخارج الديب تيشوز يدخل جواها تاني. فدي بقت قاعده عامه هتبقى سهله جدا انا بعملها ازاي. هنا نفس الحكايه في دول برضو، بقص من جنب النوت من عند سوفت تيشو واشدها. يعني مثلا هشيل واحده من دول هعمل كده اللي كانت بتاعت الفيرتيكال لاسيريشن دي، وبعمل كده اهي. تمام. وبعدين هنا المفروض الجزء ده انا خايف يخش جوه التيشوز، فانا بعمله كده من هنا عند سوفت تيشو كده، بشد ده لوحده اهو واشد ده لوحده كده. انا حافظت على الديب تيشوز ما يدخلهاش اي سلايفا او انفكشن بره، فما يحصلش فيها انفكشن. بنفس الطريقه بفك الغرز الثانيه، دايما طرف المقص ريستنج على السوفت تيشو. حتى الانفيرتد نوت بقصها من هنا عند السوفت تيشو واشد الباقي كده فيطلع من جوه الديب تيشوز من غير ما يعمل انفكشن. كده انا عرفت كمان ازاي بفك السوتشرز المختلفه انترابتد او كونتينوس او هوريزونتال ماتريس او فيرتيكال ماتريس، كلهم مفكوكين اهم بطريقه ان انا ما ادخلش الانفكشن من بره لجوه، ما ادخلش لعاب معايا لجوه. السوتشرز مفكوكه بالطريقه الصح، دايما بخلي حرف المقص على السوفت تيشو بالظبط كده واقص. هنا نفس الحكايه واقص، وهنا نفس الحكايه واقص، وهكذا، واشيل النوت بعد كده.